رسول الله تعالى وبركاته. اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي قناه بنت الشعب. اليوم جبت لكم وصفه شعبيه بامتياز، شعبيه مغربيه من ايام زمان، لالتهاب الحلق كما شفتوا في العنوان، لالتهاب الحلق والحنجره والتهاب اللوزتين. يعني كل ما يتعلق بالحنجره والحلق فهي مهمه ليه بزاف ومفيده جدا. الناس اللي كتبغي تجيهم الحلاقه ماشي فاش كيوليو في حاله مستعصيه هذيك الساعه خاصهم الطبيب. اما فاش كيكون يلاه بغا يجيك الحلاقه كتحسي الحلق ديالك كيضرب وكتحسي بديك التحرزيزه، كنقولوا حنايا التحرزيزه، يعني كتولي دير بحال هكا كيضرك الحلق ديالك. ديري هاد الوصفه راها عجيبه ومجربه بامتياز، ديريها للوليدات الصغار والكبار. هي كدير الناس الكبار وكياخذوها حتى الدراري الصغار، ما عندها حتى شي تاثيرات عليهم وعلى الصحه ديالهم. هي واحد شويه حاره، كتجيهم هما حاره لانهم صغار بطبيعه الحال وما كيستحملوش، ولكن راه غادي تعجبهم غتكون علاج شافي باذن الله تعالى. كتعرفوا هذا الجو دابا مخربق، يعني مره سخون مره بارد، كيمرض فيه الانسان بزاف. انا نيت قبل هاد الايام فاش بدا الحال مره كيبرد مره كيسخن بحال ما بغا يجيني الحلاقه، ودرت هاد الخلطه وجاب الله الشفاء، وقلت علاش لا نشاركها مع البنات حتى هما اللي عندها وليداتها ولا هي ولا الزوج ديالها ديروا ليهم. نبداو على بركه الله. المكونات كما كتشوفوا هنا الزنجبيل غني عن التعريف بانه مزيان بزاف في هذا الوقت الحال بارد، كيشربوه الناس مشروب، وكذلك كيصلح التهاب الصدر وكل شيء داكشي ديال البرد، زعما مفيد جدا. معروف سكنجبير بانه سخون وكيفيد في الجو تاع البرد. وعندنا المكون الثاني اللي هو كذلك غني عن التعريف اللي هو العسل الحر، رائع جدا. العسل الحر معروف انه مفيد للحلق. المكونات كما قلت لكم، عندي هنا سكنجبير يكون بلدي مطحون في الدار، ماشي مشكله الا طحنتيه عند العطار، ولكن تاخديه بلدي وطحنيه على يدك، يعني تعرفيه راه مطحون ما مخلط حتى شي حاجه، مكوناته طبيعيه عاد تاخديه. وكذلك العسل الحر مهم، ضروري خاص يكون العسل الحر، لان العسل الحر كما كتعرفوا انه مضاد حيوي طبيعي معروف، وبزاف كيديروه في الوصفات المغربيه ديالنا الشعبيه. دابا غادي ناخذ واحد طبيسيل صغير باش نخلطو، وناخذ واحد المعلقه صغيره ديال السكنجبير كما كتشوفوا مطحون. كما قلت لكم راه ريحته عاطيه سكنجبير بلدي ومطحون على اليد. حتى انا كنشري العطريه وكنطحنها عند العطار انا ولا الزوج ديالي، كنكونوا واقفين عليها وعارفين اشنو خدينا، ماشي كتشريها مطحونه ما عرفتي اشنو باش مخلطينها. وكديري معلقه ديال العسل، درنا معلقه صغيره ديال السكنجبير مطحون، غندير 2 معالق صغار ديال العسل الحر، لان انا الوصفه بغيت نصايبها لبنتي حتى هي ضربها البرد. وكتعرفوا الدراري ما كيبغوش حاجه حاره، كثروا لهم شويه العسل باش يقدروا ياكلوه عادي. صدقوني راه شفاء باذن الله تعالى، مهمه بزاف. انا جربتها من اول استعمال عطاتني نتيجه، حسيت بان الحلاقه بغا يجيوني، وانا الا جاوني الحلاقه كيعذبوني بزاف حتى كنضطر ندق عليهم شي برا ولا ناخذ عليهم شي انتيبيوتيك. ودرت هاد الخلطه قالت لي الام ديالي، درتها دازني الحال عليها. ديك الساعات مشيت عند خالتي، لقيت بنت خالتي حتى هي طايحه، قالت لك بغا جاوني الحلاقه، خلطتها ليها
خلطت عليها، هي ما تحملتهاش، جاتها حاره شويه، جا سكينجبير قاصح. خدات غير واحد الراس ديال معلقه الغد ليه، الحمد لله باذن الله سبحانه وتعالى شافات من الحلاقه، ما بقاوش جاوه. يلا البدايه ديال الحلاقه تهجموا عليها بالعسل وسكينجبير، وكونوا اكيدين بانه غادي يكون الشفاء من عند الله سبحانه وتعالى. المهم الخلطه ديالي هي هذه كتشوفوا، كتخلطوا حتى كتولي كريميه بحال هكا، كتشهي بحال الكراميل ولكن راه شويه سكينجبير حار. انا كيعجبني المذاق ديالو، واخا كيجيني حار شويه كيعجبني المذاق ديالو، ما كنلقاش مشكل. ولكن كاينين الناس اللي ما كيقدروش عليه. بالنسبه للوليدات غير كثروا لهم شويه العسل، ممكن تزيدوا شويه العسل على هذا باش تجيهم الحلاوه غالبه شويه على سكينجبير ويقدروا ياخذوه. بالنسبه للوقت فاش خاصك تاخديه، معلقه بحال هكا على الريق، ومعلقه قبل ما تنعسي، غتاخديه حتى تحسي بالحاله ديالك تحسنات وعاد توقفي عليه. راها ممتازه الوصفه، صدقوني جربوها وردوا عليا الخبر. وما تنساوش الا جربتوه ونفعاتكم ترحموا لي على الاب ديالي، تقول الله يرحم الوالدين وصافي. كي الاب كي الام ديالي اللي عطاتني الوصفه وفعلا نفعاتني، كانت كديرها لبنتي حتى هي في هذا الوقت ديال البرد كيضربها البرد بزاف وكيجيوها الحلاقم وكديرها ليها. انا ما كنتش كنجربها، حتى جربتها هذه المره وعطاتني واحد النتيجه رائعه الحمد لله. تشافيت في البلاصه، فقط ما عندي لا حلاقم لا والو، اللهم لك الحمد. المهم دابا طولت عليكم، سمحوا لي. الوصفه ديالي هي هذه. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش كما العاده لايك للفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبالشفاء ان شاء الله. الله يشافي كل مريض وكل عليل، والله يعمر ربي تكون هاد الوصفه الشعبيه اللي عطيتكم تكون فيها شفاء ورحمه للناس اللي كيعانيوا من الحلاقم. ومع السلامه والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. شكرا على حسن المتابعه.